سلام، مرحبا بكم معايا في قناة تعلم اللغة الإيطالية بالدارجة المغربية. اليوم عندنا الدرس 24، غادي نديرو فيه الساعة والوقت، l'ora e il tempo، يعني كيفاش نقراو الساعة بالإيطالية. وفي آخر الفيديو غادي ندير لكم بعض الكلمات اللي كتخص الوقت والساعة. كيفاش نسولو على الساعة بالإيطالية؟ يعني إلا بغينا نقولوا لشي واحد شحال في الساعة، نقدروا نقولوا che ora è، che ora è، ولا نقولوا che ore sono، che ore sono. بجوج عندهم نفس المعنى. هنا كنستعملوا è فاش كتكون 12 ديال الليل ولا 12 ديال النهار ولا الوحدة، حيت مفرد. هادو خصكم تبقاو عاقلين عليهم. 12 ديال الليل هي è mezzanotte، è mezzanotte. 12 ديال النهار هي è mezzogiorno، è mezzogiorno. الوحدة هي è l'una، è l'una. وهادو كنديرو ليهم sono le حيت الجمع، جوج sono le due، ثلاثة sono le tre، أربعة sono le quattro، الخمسة sono le cinque، ستة sono le sei. يعني كنديرو sono le وكنزيدو الأرقام. دابا ندوزو للدقائق. Minuti. بالنسبة للدقائق عندهم جوج طرق، عندنا ديال 24 ساعة وديال 12 ساعة. مهم تبعوا معايا. دابا ندير لكم أمثلة باش تفهموا أكثر. إلا بغيت نقول و5 دقائق ولا وقسم، كنقولوا è cinque، è cinque. و10 دقائق ولا قسمين هي è dieci، è dieci. وربع هي è quarto، è quarto. و20 دقيقة ولا ثلث هي è venti، è venti. و25 دقيقة è 25، è 25. ونص è mezza ولا è mezzo. هنا منين كتفوت نص ساعة عندنا جوج طرق باش نقراوها. الطريقة الأولى ديال الأرقام، يعني كنقراو الأرقام اللي كنشوفو. و 35 دقيقة è 35، è 35. و 40 è 40، è 40. و 45 è 45، è 45. و 50 è 50، è 50. و 55 è 55، è 55. وكاينة الطريقة الثانية هي قل meno قل 25، meno 25، meno 25. قل 20 meno 20، meno 20. قل ربع meno un quarto، meno un quarto. قل قسمين meno 10، meno 10. قل قسم meno 5، meno 5. دابا ندوزو الأمثلة. 10 و10 دقائق sono le 10:10، sono le 10:10. الوحدة و5 دقائق è l'una e cinque، è l'una e cinque. هي الوحدة و5 دقائق ولا الوحدة وقسم. والجوج و40 دقيقة هي sono le 2:40، sono le 2:40 ولا. ثلاثة قل عشرين دقيقة. Sono le tre meno venti. Sono le tre meno venti. 4:15. Sono le 4:15. Sono le 4:15. ولا نقولوا 4:15. Sono le 4:15. Sono le 4:15. 7:45. Sono le 7:45. Sono le 7:45. ولا نقولوا 7:45. Sono le 7:45. Sono le 7:45. 8:58. Sono le 8:50. Sono le 8:50. ولا نقولوا تسعود قل القسمين. Sono le nove meno dieci. Sono le nove meno dieci. هنا درت لكم بعض الكلمات اللي كتهم الوقت. Mattina, mattina صباح، pomeriggio, pomeriggio ظهر، sera, sera العشية، notte, notte الليل. Ieri, ieri البارح، oggi, oggi اليوم، domani, domani غدا، settimana, settimana أسبوع ولا سيمانة. Tempo, tempo الوقت. Ora, ora ساعة. Minuto, minuto دقيقة. Secondo, secondo ثانية. هنا كنكونوا سالينا الدرس ديالنا. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. نتلاقاو في الدرس الجاي. ما تنساوش ديروا abonner. Bye bye.